الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلوان المنشورة إن كانت إن شاء الله منتك الشيخ صالح فوزان حفظه الله تعالى ورعاه إلكو سلام الفقابة إلكو سنتالا أمانو غاهم ما نيتونتون لدمون إلكو سنتالا أمين دي كل سبتن دي هلبو يمكا إلسي وصلوا قنا مصدر اتحاف القارئ صفا ورن زنوهن زنوية اللي تاكل تابو إن شاء الله لقى شخص الفضائل حفظه الله ونسأل وقال الفقان الذي يروج البدع ويظهر في السنن هذا أضر على الأمة من إبليس لأن الناس يعرفون أن إبليس عدو وأن الله حذرنا منه لكن هذا لا يدري كثير من الناس أنه عدو لأنه متلبس بالإسلام وبالعلم ويتظاهر بالخير فهو أضر من إبليس مصرح بالعداوة ولذلك المنافقون أخطر على المسلمين من الكفار كلامك قلنا إن شاء الله الفقاني الذي يروج البدع بركان كان بدع زرجن بدع قوي يادمونو أغا سنة فانتي مانا بدع يزنوابو كان بدع تي لوكش كله أهي كرة بدع لروي را أول معاملات را بدع دي لو براغا قوي aga sunna fante alfagani boro adorando al'umma ga ate dorandi bambata ga bisa iblisa bombora wadi se bid'i zai iwan dorando iwan khataro kigo ga al'umma fasado kigo ta al'umma sai ijasa ba iblisa alfagani li anna an-nasa ya'rifuna anna iblisa aduwwun warai igabaika iblisu man tikalan ga ibarno irko ya ayyuhan nasu إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إركوني شيطان من تكلا إروانا إبرنو إرما ديجتي إبري إرما ديجتي إبري يعني قاودي سي عندما يزيق بيك إبليس من تكلا إروانا إبرنو وأن الله حذرنا منه إركوني هم رنقفون هذا إركوني إروانا إبرنو إرما ديجتي إبر إنما يدعو حزاه ليكون من أصحاب السعير زما قوغي وانا جماعة شير وانا جانا كوي وانا بوري إما تي دنجو إزايا ودي سي شيطان إرقا وانا iga baikin aduwu amma bida yi kan kan bida aga kunna sunna alfagari boro a wana doron do a jasi aga doron diga bisa ana luma doron diga bisa iblisa lakin hada la yadri kathir min an-nas annahu adu amma boro iblis so iga baikin iri wala ibarno amma alfagari amma borawo bid'a zo kan go bid'a goyi aga kunna sunna bore si bai borbo ba si bi hala ibarno dan yawo istihsanat sai dai no doron di istihsanat aga buri dalil sai aga buri قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين وكان له هجة وكان له لا رجل منه هي كل كان نسأل أدينا ورائه هذا دليل إما قرآن وإما حديث وإما أقوال السلف الصالح يعني قاعد بين سند ودي ربافو ما قاعد يسنو إلو وسبارة ودي سلفقاني بريان إسبي حلا أدونه لأنه متلبس بالإسلام وبالعلم دواء أقوى بنكاري أسمتري بنكاري لا أقوى دبيري وني بداية زبوبو نقدر أسمتري شعاري وإيجا بيري شعاري وإيجا أما لكن أولا دجيلا كان لما أجاس إبليس ونام ويتظاهر بالخير يدمون أقبني أقامني أميلا قمني قم بريسي فهو أضر من إبليس مصرح بالعداوة برو أضرندي أنا بو الأمة ضرندي قبس إبليس كان وانا عداوة ترى بنغندي برو أسنغا عداوة ترى بنغندي فا نقدي أقبوري كيكو بدا أقبوري بدا أقا كسني لوكس كلا قبلا بافننجي إربي كم بدا بافننجي وانتكرا خطر من بطنه النبي روكو من الحديث ترى بركو كان بدا أكوني قا كسني ولا سلف يسنى رامورو وراء أقوغا كينو انغم أدينا تيري Imam Shatibi a wani tirara ita samara a gani burkul kan gokoi ahal bid'a zado to bara go ga samtara da kore ni ko gamar gona gamar ganda bid'a zikina bare tahzir ga fulun daga zama bid'a je dimi yanno iri yanno afon gona ki wana konna ci furtare ga afon gona kas konna ci furtare ga inga imasi kar gobu fo iri yanno ya fosine mutafawitun fi bid'atihim igo caje ne wala bid'a yana wani salfaga ne boro a doron di al'umma ana tsuma doron di kanga a santarai bankare daga bai mun kare amma bid'a zano salfaga ne aga doron di ga bisa ibili saka wana ibantara ga bankai walidalika alfaga ne wadi sai no almunafiquna akhtaru ala almuslimin alkuffar munafiqi wani dan jira wani farrato ki kana aslama ga asandi gaba iblis wana لأن الكفار معلومة أنه كفار أما هؤلاء فيتظاهرون بالإسلام ويكيدون المسلمين سرا في داخل جماعة المسلمين الله أكبر
alfaga da zama kafarai iga bai kan kafariyanno aslan annahum kuffarun kafariyanno amma haula'i amma barayyo fa yatadaharuna bil islam iga bangandi arsilama tara iga samtara bangandi no wa yukayyiduna lil muslimin yadmunu iga dabar zare makid iga hau arsilama ce sirrar gundura iko gundu kasane kafarai inga itarai arsilama yanno amma ni gidi iko gundu kasane da kafarai wa yukayyiduna lil muslimin sirran iga dabar zare hawa arsilama tara gundura iga margun mashawara inga mai di hakin ne ta sama sai في داخل جماعة المسلمة أسلام جماعة فهم أخسر ورث الفقاني ولا فرطوا سندق بقمو ولذلك قال الله فيهم قال الله عز وجل فيهم ورث سيرك سبحانه وتعالى كم من أجر أن إتجارا هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنها يفقون إذكر النبي سي هم العدو منافق دي نجت إبري فاحذرهم وهقوي هم وري قاتلهم الله كإذكر تعالى أني لالي أن يؤفكون متى نيجي سي جمار كوني ورنو كان كوني لا أن يؤفكون ولا بينا إيوانا تاروكي جوجا تيسي الإفك يعني غير محبوي منافق ترى من تكل خسر من بطل عنوان وصنع عنوان غير جتي بركنا دي بدعة أجا بدعة دي أجا بدعتي أجا بدعة بافونندي أجا كنا سنة أدورن دي جبس أنا الأمة دورن دي جبس إبليس يعني غير بدعة إذا هو دولنو تلسنو وريما تحذير تقفنيقا ذا بدعة بدعة زي كلها تحذير على أهل البدعة الرج على من خالف الرد بركان خالفها يعني هم ورندي كل كان أقبان ما الدين أنما جيب سبفو سبو قدم وريشي أرى دول ما وري هم ورندي إما الأمة هم ورندي قفناقا النصيحة لله ولا كتابه إما نصيحتي لعامة المسلمين الأمة ثلاثة من داميسي كل كان لبدعة إلو إرجع يدب وراكويقا أهل السنة والجماعة istifan da darayyan a magogadar gawin liya kine barku kan ninga tarifote ninga bokkofote iga raddaga kada radda inga no ga wani shari irku subhanahu wa ta'ala amirga kasan amir tabbatan di adanga wani ifuna kabirte sanno ko su manta kabirte kan bid'awo amantika da sharri no wani sai annabi alaihi salatu wassalam lokaci kul agane wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kull muhdathatin bid'ah wa kull bid'atin dalalah wa kull dalalatin fi nar ay kar aranga aran ma haggoi da harshen teleki ga suntin addinara annabi ne haifu kuke suntin addinara kan ganin ga sabai amantikal bid'a no annabi ne bid'a mu amantikal darayyano wani sai Aisha wani hadisa riwaya hinka kan ka Bukhari da Muslim ra annabi ne man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa radd bon kul kan la gogo kan si wal misara iga yati wara ko seno man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd iga yati wara ko seno ga bid'a wa sinda asindna fa kul amantikal sharru aqul gabada ya هذا مو بكك عن بدأ زباني ولا من تكلا حتى قولين إنما زباني بداية الحسنة بداية هو كل بدعة دلالة عن النبي بغير استثناء كما تندى مفهوم كلك يعني بدعة صغيرة وكبيرة هذا فوسيني أما تكلا جير مثلا حلك فندمونو إذا واري إلكو سنتالا أمير وادب بدعة هذا مونو أمير ثبتا لي النبي ورسولنا نقول لك إن شاء الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته